بعد الحكاية اللي حطيتها لكم تاع الشيرة اللي في عمرها 18 عام وباغية تتزوج براجل أرمل وفي عمره 43 عام. اليوم راح نحكي لكم حكاية امرأة ناضجة في عمرها 43 باغية تتزوج بواحد في عمره 38، ولقات عوائق كثيرة من بينهم ولدها الكبير. أكيد تواصلت معايا بعد ما شافت القصة وقالت لي قولي الشيرات ينصحوني، فنقول لكم الشيرات ما تبخلوش عليها بالنصيحة وما تبخلوش عليا بجام وبارتاج، واللي جديدة نقولها مرحبا بك. السلام عليكم الشيرات، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله راكم غاية ومهنيين وفرحانين نتوما وكاع العائلة تاعكم. كما راكم تشوفوا رجعت لكم بحكاية جديدة مرافقة بروتيني اليومي. كما راكم تشوفوا راح ندير معاكم بركوكس او ميمطو نقعد نحكي لكم في الحكاية. هذه المرأة اللي راح نحكي لكم عليها بعد ما شافت الحكاية اللي كنت ذكرتها لكم في بداية الفيديو، قالت لي أم أمير ترددت شعال من مرة باش نحكي معاك، مي لقيت الحل الوحيد هو قناتك. بدات تحكي لي، قالت لي أم أمير أنايا متزوجة من 1998، عندي ولدي في عمره 21 سنة وعندي بنتي في عمرها 18 سنة. شعل في عمرك؟ في عمري 42 سنة. مالك يا اختي شوال المشكل تاعك؟ قالت لي الزوج تاعي مات في 2010 ومن هذاك الوقت ما تزوجتش، قعدت نكبر ولادي ونخدم على روحي. قالت لي وفي هادو الاشهر الاخيره ولدي دخل يتعلم يخدم التواقي والبيبان تاع الميشلار. قلت لها غايه حاجه مليحه. قالت لي ولدي قاعد يخدم، يروح يجي يتعلم ولا ما شاء الله، وكان يخدم عند واحد في عمره 38 سنة وما شاء الله عاقل ومتربي ما نحكيلكش. قالت لي وانايا ما كنتش نروح عند ولدي ولا الخدمة وقاع بعيدة كل البعد، أصلا ولدي جاي عنده عقلية تاع كبار ما شاء الله. قلت لها ما شاء الله الله يبارك، قاع الجيل تاع دروك راهم كبار وعقولهم كبار الله يبارك. بالك تلقي واحد في عمره 18 سنة العقل تاعه كبير على واحد في عمره 30 ولا 40. هذه هي الشيرات ليسونسيال. خلونا من هذه الحكاية. قلت لها وكيفاه بدات حكايتك؟ قالت لي واحد الخطرة ولدي ما راحش الخدمة، كان مريض حكمته الحمى، راهي في واحد الشهرين ولا 3. قلت لها واه. قالت لي قعد واحد 3 ايام ولا 4 ايام ما راحش الخدمة، المعلم تاعه تقلق عليه جا للدار. قالت لي كي جا قال لي عيطي لخوك. كي حل الباب قال لي اختي حنبوك عيطي لخوك فلان قول له المعلم تاعك جا، خاطرش كان على باله باللي عنده اخته وكاين هو. قلت له لا انا امه ماشي اخته. قالت بحكم اني نبان صغيره بزاف بزاف. قالت حنا وراثه في العائله من بانوش كبار. قالت قعد يضحك معايا وقال لي ما شاء الله انتي امه وكاع. قالت وما كترش الهضره. دخلته عند ولدي وشافه وطلع عليه. قالت ولا خطره على خطره يجي يطلع على ولدي حتى ريح ولدي ورجع يخدم. قالت واحد النهار جا عندي للخدمه وقال لي يا مدام راني قاصدك في حاجه تاع حلال الى تقبلي. قلت له وش هي الحاجه اللي قاصدني فيها؟ قال لي باين خطبك سمعت باللي الزوج تاعك ميت وكاع، يعني متاكد باللي راجلها ميت وكاع. قلت له مانيش نخمم في الزواج وكاع. قال لي خمي على روحك. قالت ما خبرت ولدي ما خبرت حتى واحد، قعدت نخمم غير في غردي. قالت عجبتني الفكرة أنا وحدانية وقعدت نخمم دوك ولدي يتزوج ويدير دار يدير عائلة، بنتي تاني تتزوج تكبر دير ولاد، وأنا نقعد وحدي، يعني قعدت تتخمم في المستقبل تاعها وزيد مشي كبيرة بزاف يعني صغيرة. قلت أنا ندي حياتي خدمة؟ لا، بالك نتزوج ونزيد نجيب ولاد مازالها صغيرة وكاين فلاش تاعها مازال ما تزوجوش. المهم قعدت نخمم عاودت تواصلت مع هذاك السيد وقلت له راني قابلة بصح لازم نمهد الموضوع لولادي باش ما تجيهمش الصدمة. قالت رحت للأم تاعي قلت لها امها تزوجي ما تقعديش، انا من دروك راني ننصحك لازم تتزوجي. قلت لبنتي قالت لي ماما واه تزوجي.
شعال من وحده وافقت، قالت والصدمة الكبيرة اللي خلاتني مهمومة وراني داخلة في مرحلة اكتئاب، ولدي رفض رفضا باتا هذا الزواج، وقال لي كيفاش هذا صاحبي وزيد صغيرة عليك في عمره 38 وانتي 42، يعني صغيرة عليك وزيد صاحبي مستحيل تتزوجي به ومستحيل تتزوجي، راه عندك ولادك راه عندك دارك، وزعما هكاك شغل ما بغاش واحد يدي بلاصة بوه مالغري ميت. قالتو كي شافني قابلة ومتمسكة بهذا الوضع رفد قشه وراه عند جده. ودروك اناني باغيه منكم النصيحه، راني باغيه نتزوج بهذا الانسان وفي نفس الوقت مانيش باغيه نخسر ولدي. كيفاش ندير؟ نتمنى منكم تنصحوني وتوجهوني للطريق اللي فيها الخير. مع العلم صليت استخاره شعال من خطره ولقيت روحي مازالني متمسكه بهذا الانسان وحاسه باللي من جهته كاين الخير. دروك الحاجه اللي نقولها لك انايا، اول حاجه حاولي انك تهضري مع ولدك غير بشويه، روحي عنده وفهميه وقولي له يا ولدي انت دوك تتزوج ودير ولاد وبنتك مزيه اللي راهي متفاهمه، قولي له يا ولدي الكبر واعر لازم ندير دار، والمراه مليح كي تكون متزوجه ومعها راجل اللي يكون لها سند كي فاهمه، والعقوبة واعرة. حاولي أنك تعطيه أفكار مليحة، وأكيد ولادي ما راحش ننساكم نتوما تقعدوا ولادي العزاز وبالك قاعد تسكني معاهم. حاولي أنك تحبي الفكرة في راس ولدك غير بالعقل. والشيرات دوك ينصحوك، الشيرات ماذا بيكم ما تبخلوش عليها بأي نصيحة. شوفوا كاينة وحدة والله غير نحكيها لكم في هذا الحكاية هذيك هي باش مولات الحكاية تشوف القصة. شوفوا كاينة وحدة من لافامي تاعنا في شعال، عندها شعال كانت عندها 3 بنات وولد، وكيما صرالك نتيا كاينة البنت والولد الكبار ما قبلوش. ما تأمنوش عقلكم، مي هذاك الراجل مشي كبير عليها بزاف، انتيا صغيرة عليك شوية، هي مشي كبيرة عليها بزاف، يعني من لاج تاعها ولادها ما قبلوش، رفضوا كما نقول لك، رفضوا. ما تأمنيش عقلك، الشيرة زعفت الشير زعف وقعدت غير موراهم حتى وقبلوا غير بالعقل. وما تأمنيش عقلك في العرس كي ولاو لابسين حاطين، يعني في ذاك العرس تقولي هما اللي جابوا لها العريس ماشي هي. وكيفاش قنعت ولادها غير بالعقل، ولات تكسب فيهم، ماشي قالت لهم ايا دبر راسكم انا نعيش حياتي وانا نتزوج وما نقارع لكمش وما تدوموليش، لا، عرفت كيش تكسبهم، قاعد تقول لهم ولادي خموا في المستقبل تاعي وانا ما نفوتكمش ومنا، يعني لقلهم سياسة. ومستحيل انهم بين ليلة وضحاها راح يقبلوا، ما يقبلوش، خاطرش علاه هذا الانسان غريب عليهم اول حاجة، وبوهم دايما مترسخ في عقلهم سيرتو كي مات وخلاهم صغار، يعني دايما يقعدوا متوحشينه ويقعدوا متخيلينه راه مانيش عارفه انايا مازاله معاهم ومازالت انت امهم وهو بوهم. ما يقدروش يتحملوا تمتم ينساو بوهم ويجي ابو خداخر، هما يخموا كيما هكا. على بها نقول لك اختي غير بالعقل حاولي تكسبي ولادك. وهذاك الانسان زيد يشوف في سقسي عليه، ماشي تخسري ولادك ولا تتزوجي بهم بعدا تنخلعي، عاودي سقسي عليه، حاولي انك تعرفي عليه تفاصيل، خاطرش هذا الزواج ما راه جايك بالساهل كيما كي تشوفي ولادك رافضين. حاولي انك ما تتزوجيش به حتى تعرفي عليه كاع التفاصيل. ودروك الشيرات لحقنا نهاية الفيديو، ان شاء الله تكون عجبتكم الحكاية واستفاديتوا منها وخديتوا منها العبرة. طبعا ما تبخلوش علينا بالنصائح تاعكم والتوجيهات، واي وحدة باغية تحكي حكايتها نقولها خلي لي تعليق تحت ونتواصل مع اختي، وربي يفرج عليكم ان شاء الله ويرزقكم كاع الحاجة اللي راكم باغينها. ودروك ما بقى عليا غير نقول لكم تهلاو في رواحكم، الى اللقاء.